الناس اللي كيبغيو يشريو iPhone، بزاف الناس ما يقدروش يشريو iPhone جديد، كيبغيو يشريو iPhone اللي هو مستعمل. هاد المساله، انت بطبيعة الحال كونك انك يعني انت ماشي بياع وشراي، انت كتصلح فقط، كتصلح. هادشي اللي كنعرف انا بعدا. كنبيع ونشري. دخلتي البيع والشراء. مده هذا امين، مده اخويا. انا ما فراسي، ما فراسي، انا اللي فراسي كتصاوب. لا مرحبا. بطبيعة الحال مزيان، هذا ça tombe bien. انت دابا مثلا كتصاوب، انت كتبيع وكتشري، كتصاوب، يعني انت غادي تكون تتعرف التدليس اللي كيكون في ال iPhone، القوالب اللي كيديروا في ال iPhone باش كيبيعوا للناس ايفونات. المهم هذه غنشعل لك العافية مع صحابك. ما عنديش مشكل، اش غادي دير؟ يعني القوالب اللي كيديروا الناس او اللي كيديروا البياع والشرايه باش يبيعوا تليفونات اللي هما خاسرين للناس، وكيشريه مثلا كيضرب فيه واحد سيمانه، شهر، شهرين، وكيخسر ليه التليفون. باغيني ما نرجعش للسوق ياك؟ اصلا ما راجعينش للسوق. لا قال لك شي واحد قول لي علاه انت كدير هادشي، انا ما فراسي. لا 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 لا، شوف ديما كنقولها للبنادم، ما عندي ما نخسر انايا، احسن حاجة تبيع انت المزيان باش تبقى انت مزيان، sinon راه ما تكملش في ال domaine. ال iPhone صعيبة في التقلاب، صعيبة في التقلاب، التقلاب صعيبة بزاف. Les pannes كيبانوا على 3 ايام، كاينين مشاكل كيبانوا على 3 ايام. واحد قال لك الضحكة فرشاتو. المهم قول لي اش كاين. ماشي مشكل، مرحبا على الراس. مادام طلعت راه صافي، راه طلعت. طلعتي تشمشيط. اول حاجة فاش كتبغي تشري iPhone، اول سؤال كيكون عندك شحال فيها اخويا l'état ال batterie؟ اييه l'état ال batterie اخويا امين راه نقدر نطلعها لك 100%. نطلعها لك 100% باش انت تشوفها 100% وتنشط، باش نكونوا فاهمين. تقدر 80% او لا 85% تشد لك ال charge و100% ما تشد ال charge. 7 و 7 Plus ياك، حاول ما تشريهمش مستعملين ياك شي ساعة، حيت دابا ال circuit ديال الصوت الاغلبية كاين اللي كيسخن عليه، ولا سخنتي عليه غيخدم 6 ايام. iPhone 6 و 6 Plus مشكل ديال ال réseau كيمشي ال IMEI، كتسخن على ال circuit كيخدم 3 ايام وكيمشي. Normalement خاصني نهز le circuit ونقادو من التحت ونردو. ال circuit ديال ال réseau ما كيتبدلش. لا شي واحد ال circuit ديال ال réseau baseband كيتبدل راه كيكذب، ما كيتبدلش. ال circuit ديال ال power baseband اللي كيعطي الفولتاجات لل baseband بدل مع راسك، بدل عادي. متفقين؟ واه قطع واحد l'appel اخويا في واتساب. كتسمعني يا امين؟ لا انا معاك، خليك معايا واحد الدقيقة. ما مساليش حبيبي، مسالي ونجي عندك. 6 Plus ما نشريهاش. اول حاجة 6 Plus 7 7 Plus هادو في المستعمل الا كنت غناخذ عند شي واحد عارفو ثقة، يعني 10 ايام يدير معايا حل garantie، يا réparer ليا يبدل ليا البياسه. ولكن ما يمكنش انا يجي لك ال réparation لانه غتبقى كل ساعة تضرب به 10 ايام خصك تبدا ترجع عنده. لا يت réparer يضرب مده. OK يت réparer يخدم يقدر يضرب لك عام كاع. اشنو هو عام؟ هو انا غنشري تليفون اخويا ب 6000 درهم وتقول لي عام 5000. وشنو شنو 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 نقول لك؟ راه ديما مثلا ما كاينش شي حاجة في ال réparation سميتها ديما. اي ولكن ملي تنهضروا على مشاكل اللي هما معروفين ما يمكنش. Réparation خويا امين، ال réparation كيبقى réparation. بشر، انا بشر درت غير بايدي و matériel اللي عطاني الله، ماشي machine robot كتحط وكتمشي كتحط وكتمشي. نشوف التليفون recyclé بعدا، داك ال retour ديال Apple مثلا لقيتي فيه مشكل ديال Apple راه ما غيلوحوه، غيتصاوب وغيعاود يتباع، يا اما كيتمونطا يتباع، يا اما كيتباع carte mère بوحدها empreinte، هوك ها carte mère ها empreinte، هاكا شريهم من عندي. انا كنمشي نشري لهم مثلا ال cercle اللي هو العظم بالعاميه، العظم. ال refurbished. صافي، وكنعاود نمونطي هادشي ونخرجو نبيعو. صافي. في المستعمل ناخذ تليفون، اول حاجة نتاكد واش فيه iCloud او لا، ال iCloud مغبر. كيفاش ال iCloud مغبر؟ راه قرب للناس شويه، قرب للناس شنو هي. كتدخل les paramètres، ما كتلقاش l'iCloud. ملي كتدخل ال paramètres général وكتمشي ما كتلقاش l'iCloud، ما كاينش، غابر. ولكن ملي كتريستوري كيطلع. هذه مسألة شفتها يوميا، كنشوف هذه القضية هذه. يعني اول حاجة يقلب. درت مع دري reprise، درت معاه reprise، يقدر يكون كيتفرج فينا دابا. درت معاه reprise، يعني صافي تفاهمنا على الثمن. ملي فورماطيت ليه ديالو طلع واحد l'iCloud اللي هو ما داخلش به. اه، وماشي رجل عادي، عطي السيد رزقه وما كايناش هادي. خديت شريتهم من عنده على اساس iCloud. اه OK. صافي iCloud، فهمتي؟ ولكن ال pièce اللي عطيته انا، شوف، فورماطي المرة الاولى ون activer ونخدم ونعاود نفورماطي ون activer جوج مرات، ما نتيقش. هذه الاولى. قدامه، قدام البياع والشراي. حداه. بياع والشراي غيقولها لك ارتاح. لا كان بياع والشراي مغيز ما يصدقلكش، خويا دير لي la carte جرب. الا جربت inwi نجرب اشتري في Orange. كاين les bandes اللي كيقراو inwi ما يقراوش Orange، ولا اللي باغي انت تبيعو ليه غتزيد حداها شرط انك يكون عندك Orange entrée حتى تبيعو، يعني خاص يكون Orange نبيعو لك. كاين اللي كيقرا اتصالات وما يقراش inwi، خاصك تجرب les cartes. تجيب ثلاثة les cartes. بدات تقلب. جرب les cartes. علاش كنقول لك انا الثقه؟ شري عند الثقه. الMDM، عرفتي compte MDM فحال l'iCloud، غير هو كيباسا ويطلع ال réseau. اه، ولكن اش قرب زيدو، راه ماشي تتهضر معايا انا، تتهضر مع الناس، اشرح لهم الMDM شنو. دابا كنعرفوا compte iCloud، ياك؟ compte iCloud مثلا انا ما عندي مثلا، باش نسهلوها، انا عندي مثلا شركة وغنشري للعمال ديالي تليفونات. غادي نحيد لهم الكاميرا القداميه والكاميرا اللورانيه، حيت انا عندي واحد المعمل ما بغيتش الخدمة ديالي تبارطاجا مثلا. اللي خدامين دابا الشركة ديال رونو، تليفوناتهم على الظهر، هذا على الظهر، اش كاين هنا في الظهر؟ كاميرا، ياك؟ عندهم هما plat. عندهم plat. جابوا لي، حيدتي، درت ليه دار اخر وكاميرا اخرى وخدمات normal. عادي، مخلين les circuits، مخلينهم لك، مخلين لك les circuits. غادي فين خلينا ابا امين؟ آه. خليناه في الMDM، قلت لك زعما اشرح للناس الMDM. انا عندي شركه، ال iCloud. كاين هذا فحال ال iCloud ولكن كيتحيد غير بواحد l'application 3uTools، installer في PC راه كيتحيد. كيحيدوا الدراري ب 1000 ريال ولا 100 درهم. اسمع، غندير واحد ال compte اللي هو ديال الشركه، compte ديال الشركة ديالي انا اللي عندي عاطي، يعني الا بغيتي انت تمشي تبيع ليا تليفون اللي عاطيك الشركه، متفقين؟ حيت الشركة خدامين في شي شركة كيعطيهم التليفونات راك. كاينه، الله يودي. Apple، انا غنقول لها ناخذ عندها واحد ال quantité، غادي ديري ليا كذا كذا. اه، تنعرفوهم اخاي، تنعرفوهم هاد الناس هادوك. يعني تيجيه تليفون من هاد الشركة ومن هاد الشركة ومن هاد الشركه. تيبيع شي وتيخلي شي. يعني الMDM ساهل باش يتحيد، يعني انا نفورماطي. انس الا كنتي تابع هاد ال live. نفورماطي normal، نفورماطي ياك، activer عادي، فورماطي activer عادي، غيطلع لك. بالنسبة للناس اللي كيسولوا واش فيه ال iCloud ولا لا، تشيكي، غتاخذ l'IMEI وغدير check iCloud عادي. هادشي اللي كاين. كاينين les services اللي فابور و100%، وكاينين سيرفرات اللي كتنخارط فيهم وكيولي عندك check مرة بدرهم، مرة ب 100 ريال، مرة فابور. شي سيرفرات دابا كيقولوا لك free، ولكن. الا قال لك iCloud off راه off، قال لك iCloud on. متفقين؟ ورغم ذلك نفورماطي وناكتيفي. الراسي يا خويا بيديا، عرفت اش ندير. وات اخويا امين، الميكرووات رد معايا البال. الايفون اربعة الميكرووات، واحد ديما كيتصنت. مثلا امين عندك Hi Siri. ديما. الثاني هو ديال المكالمه، الو كتسمعني كنسمع. دا غيتسمع هذا ال live مسخوط الوالدين دابا ملي قلتي ميكرون محلول والميكرو الاخر تلقى حتى يسمعونا ابل دابا، باقي ما فهموش شنو نقول. لا الميكرو الثاني اللي قلت لك هو ديال هاد الهضرة، هذاك كتهضر عادي. سير. الميكرو الثالث هو كتهضر مع شي عاد في برا، شلونك شلونك. كتهضر هكا. الثالث هذا. الرابع هو الكاميرا. بان لي خدام السي زيدون مع شلونك شو. لا لا بزاف. ديما جايبين لك قطع لنا ال live، قطع لنا ال live ماشي جوجل. سير اسيدي سير. شلونك كاينه Pro Max اخالي؟ لي ايفون 6 Pro Max. اسمعني، راه هما اللي كيدخلوا لنا هادشي، باقي كاع ما دخلوا حتى حد هنا للمغرب. مزيان كتسمع دابا normal؟ كتسمع؟ انا كنسمعك مزيان اخويا. كتجي شي appel في الواتساب هنايا كنخلع. عاد تتعزاز تطلع live ولا تتبان، هذا عاد تتعزاز كلشي راه كيديروا لي. وحشتك اخويا، اخويا امين. بان نديرو شي فطور تهلا، كيقول والو. هادشي اللي كاين دابا راه باش كتزيد في الصوت كاع الطرق درتهم ملي كتسالي l'appel. الصوت عندك راه مزيان مزيان. الو عاود هضر، كنتي كتسمع مخير. لا دابا مشيتي كاملك. قلنا راه غادي يخسروا لك ال live. مزيان. دابا مخير. راه عرفتي اش وقع لك؟ قال لك واحد تيصونيو لك، قال لك تيصونيو لك حيت اش فرشتيهم. ما فرشت حتى حد اخويا. انا زيدون خرج من ال live وعاود دخل، راه وما بقاتش ال synchronisation عاوتاني. دابا يا سير اسيدي. قلتي لنا الميكرو. الاخراني الرابع هو ديال التسجيل، ملي كتسجل فيديو كيخدم هذاك. وهذوك بربعه هما. والريسيفر هو هذا المستقبل اللي هنا. وال speaker هو التحتاني. هو هذا الرابعة والريسيفر غادي ل circuit واحد بربعه. يعني الا مشى لك هذا وجربتي الاخر حتى هو ما خدامش circuit. ما تقولش راه مشاو جوج ميكروات، يقدر يكون هذا مشى فعلا، هذا الميكرو فيه مشكل، ولكن ابل ما عندهاش هذا المشكل ديال الميكروات، والميكرو ديالها مبروك مع ال connecteur. طيب ال speaker كنديروا نجربوا هاد اربعة الميكروات هكا، تجرب ابل، دير la carte، تجرب ابل تسمع ويسمعك، هذه الاولى. وتجرب الاخر ديال التسجيل، ودير الكاميرا القداميه، دير الكاميرا القداميه وتهضر. فهمتي صافي. ولا تجرب هكا بكاميرا السيلفي غيخدم لك. دابا حنا انا وياك وتاكتيفي ال Hi Siri باش انا كنهضروا هكا يطلع Hi Siri ما فيهاش المشكل. جرب الاساسي غيخدم الثانوي، الرئيسي هو يخدم الثانوي. صافين واخا زيد اش نقلبوا عاوتاني؟ الويفي بلوتوث. الويفي والبلوتوث. الويفي والبلوتوث يعني حاجة connecté. لا نبعد على المحل ونجرب الويفي. هادي ثاني ما فراسيش كيفاش نبعد على المحل. على هو ملي تكون قريب وملي تبعد ما يخدمش الويفي. والله ما يخدم بالله. ولا خاصك عصية دير ليه شي عصية وتقربوا بالعصيه تيشد الويفي غتجرب تبقى تخدم ثاني. بقيتي هادو هما المشاكل اللي تقلب، اللي بنادم مسكين شرا وتقولب فيهم. واو وراه على هاد الحساب راه باش تشري bonne occasion في الايفون راه ما ساهلاش. كنقول لك اصعب حاجة هي تشري ايفون مستعمل. علاش كنقول لك اهم حاجة في التقلاب هو هذاك اللي غتشري عنده. راه ديك التاطولانطيت، ديك القفوزيه كاملة. شريت تليفون، انا شريت تليفون وبعتو للسيده، كتعيط ليا كتقول لي راه ما كيصونيو كيلقاوني occupé، وانا ماشي occupé. جابتو ليا وجات خدم. وهاد l'affaire ديال المشاكل ديال التليفونات كيكون معكس، كتوصل بعض المرات هاد المعلم كيترخف راسو. قلنا بحال الدرسه، كتكون ضارك ديال الدرسه ما كتبقاش تضرك، كتعرف شنو تتكالما. قلت راه واقيلا مشات عاوتاني نفس ال plan. قلت لها عطيني ندير فيه la carte ديالي. درت la carte ديالي، دخلت الدار مشى ال réseau، نخرج للباب يجي ال réseau، وانا شاريه الزنقة. نعرفو راه فعلا ما يمكن صافي. قضية ال batterie، القضية ديال ال batterie، كيفاش نعرف ان ال batterie واش مقولبين فيها، ولا كاينه شي طريقه اللي تقدر تقول لنا ولا ما كايناش طريقه؟ انا بعدا ما تتبان ليش شي طريقه، انا كايناش منطقيا ما تتبانش لي. 7 Plus المدة هذه باش خرجت، بلا ما تبقى تقول لي راه فيها ال batterie 100%، فيها batterie في 100، جوج الاحتمالات، يا ال batterie مبدل يا التليفون recyclé، point final. اش تقول لي 100%؟ راه واخا يبقى محطوط غتنقص 2%. على في نظرك انت التليفون محطوط هو محطوط ما غيكونسوميش؟ غيكونسومي، خاصك نصلو عاد ديك الساعة ترتاح نصلو. ولكن راه يقدر هو يشدو ويقول لك ماشي في 100%، يقول لك فيه 80% تجيك انت normal. هو راه ال batterie واكل، هو batterie واكل العصا، batterie واكل العصا. كتافيشي pourcentage. شي الناس اللي خدامين قبل مثلا بالسامسونج مثلا، ولا خدامين بالوان بلاس ولا شي تليفونات اخرين اللي زوينين، شرا ايفون غيقول لك انها راه ما كتشدش ليا ال charge. الا قارنتي ما بين الواوي، خدمتي بالواوي، خدمت بالواوي، كيبان لك الواوي انه غيشد ليا ال charge، تيشد معلم على ابل. ابل هكداك، ابل هكداك، بغيتيها مرحبا، ما بغيتيش الله يعاوننا ويعاونك، فهمتي؟ واخا انت من الطريقة ديال انك من الطريقة اللي كتشوف بها le circuit كيمصاوب، من الطريقة اللي كتشوف les composants ديال هذا التليفون هذا، وكتلقى الثمن ديالو ديال 15000 درهم في ظل هذه المشاكل اللي كتعاود، انت كي تتبان لك كيفاش كتحلل هذه المسالة؟ اخويا ابل السياسة اللي غادي بها في البيع والشراء امين، مستهدفه دوك الناس اللي متبعينها، كتبيع لهم باش ما حاجة اخرى عاوتاني. هذاك اللوغو بنادم راه كاين اللي ما كيبغيش يدير pochette غا باش يبان اللوغو. الا هضر في الزنقة هكا، علاش كتشفر دابا الايفون؟ علاش كتشفر بزاف؟ حيت شادها هكا مشات فينيكس كيديروا الدار، كيديروا لها الرق، كيدير الزبالة. يعني انت كتشوف الطريقة ديال التصنيع ديال هذا الهاتف، الطريقة ديالو ملي كتحلو كتشوف انه الثمن ديالو يستاهل الطريقة ديال الطريقة باش مصوبين ال hardware. يستاهل. ولكن كيفاش الطريقة باش مصوبين ال hardware؟ ولكن اسمح لي، لا ما عرفتش مقسمين الفولتاجات، مقسمين. ساهل. بالنسبة لي كيجيك ساهل، ماشي واعر، كيجيك ساهل. اي حاجة كتمشي ليها لبلاصتها ما كتمرضش، تمشي ليها نيشان. راه هذاك الشيء. بما انه زوينة، فإن ابل زوينة، وما تغمضش عليا وانت ماشي حيت داكشي مقسم. دابا مليون ونص. دابا اغلى حاجة في التليفون كاين المعالج، ال processeur، وغاليه l'afficheur. دابا يلاه ولات l'afficheur، ملي ولات super AMOLED، ولاو جوج حوايج غاليين. غالي l'afficheur حيت super AMOLED، وغالي ال processeur. متفقين؟ ولكن واخا تجمعهم ما غيساويو لك حتى 4000 درهم قاد. donc ال logo الاسم ساوي اكثر من ال matériel. متفقين؟ يعني راه شي حاجة فيها ابل. السلام عليكم. كاين عليها السلام عليكم. راه اي واحد دابا واحد ما تنفهمش ليا، واحد دابا دوز الايفون 7 بالمشاكل ديالو، تلاح ال huit بالمشاكل ديالو، تلاح ال X بالمشاكل ديالو، وباقي هو مقرصن على الايفون. ديك التفاح، التفاحة اخويا كيقول لك التفاح، كاين التفاح. كيلو ب 15000 درهم. اش من كيلو؟ 15000 درهم، 15 غرام، 4000 درهم، 4000 درهم غتاخذ التليفون اللي هو اندرويد وفيه مواصفات واعرين بزاف، 4000 درهم. حاجة اخرى عاوتاني ابل اللي كيشريوها كتلقاهم فين غيمشي؟ ما عنده فين يمشي، عنده واتساب، عنده سناب، داكشي كيدخل ليه légal، ما عنده ما يدير ولا بروت بالبين سبور، بروت ما عنده يدير والو هو. وكاين شفت ناس امين عنده Pro Max، كيشري Pro Max، Pro Max، و دابا بلا ما نسميه لك راه مشهور بزاف، وجا خويت ليه X في Pro Max، كوتش انستغرام واتساب سناب. سالينا. 6 متر، وكيقول لك les données ديالي مأمنين اخويا، ما كاينش، ما يطلعوش لي اشهارات. كيخربق داكشي مأمنين، خايف من شي تسريب ولا شي حاجه. ماشي مشكل. خايف شي تصويرات. اغلبيه شوف المشاهير ديال انستغرام ابل شكون فين؟ وشلونك؟ ما تنساش شلونك. شلونك، شلونك Pro Max. Pro Max شلونك. Pro Max شلونك. دغيا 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 باقي يلاه بانت، انا شديتها فيها ثلاثة الكاميرات. منين هو هذاك ال Pro Max؟ هذاك ال Pro Max معاها، تسيلفيت معاها باش 11 Pro Max، تسيلفيت معاها ديال من؟ ديال طالب في الجامعه؟ لا، ديال من؟ شيخ شيخ. ديال من تكون؟ ديال من نقول؟ شلونك؟ شلونك يا سلام يا سلام. واش من دول كيجيك هذاك ال Pro Max بزاف؟ اش من دولة كيجيك اللي غالبا كيكونوا كيهضروا بالعربية غالبا.